اول اذا بتشاور لي تقول لي لا. لا ده اخر واحد بقى، امسك معانا كده وشوف انت نصيبك ايه بقى، ده اخر حاجه. ماشي. البرتقال. الصندوق. طب هات البرتقال الاول. ايه دي عهده. بسم الله الرحمن الرحيم. اوه اوه 40 جنيه. 40 جنيه. هات بقى الصندوق. خلاص كده. خلاص. الف مبروك يا حاج، انت كسبت معانا 40 جنيه. الله يبارك فيك يا حاج. الله خلاص ولا عايز كمان؟ لا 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 طمع وحش. طب هات. ايه ده؟ بص بقى المره دي. شايف؟ ده صندوق علي بابا. ها؟ ايوه. صندوق علي بابا ولا 40 حرام. افتح بقى الصندوق كده شوف معانا ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. بص انت كسبت ايه بقى يا حاج اهو. ايه رايك؟ كل الفلوس دي بتاعتك. يعني تحب تاخد الصندوق ده ولا ال 40 جنيه؟ ها؟ تحب تاخد ده ولا ال 40 جنيه؟ اللي انت شايفه.